السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نتكلم على ضرورة الفيتامينات للطيور، وخصوصا في هذا الفصل ديال الشتاء والبرد. ولكن لا بأس أننا نذكروا ببعض الأمور اللي نقدروا نتابعوها في هذا الفصل الشتاء باش الطيور ديالنا ما تصابش بالأمراض. وهي نصائح بسيطة، يعني ماشي شي حاجة، ولكن ممكن الإنسان أنه يتجنب بها عدة أمور. يعني النصيحة الأولى هي الاهتمام بشراء طعام الطيور المناسب لهم، مع إعطائهم قشر البيض والبيض على الأقل مرتين في الأسبوع، لأنها كتحتوي على واحد نسبة عالية من الكالسيوم. وأنك تحاول أننا ما نوضعوش الطيور يعني في مكان فيه هواء، ولا يكون عليهم شي برد قارس. ومن الأحسن أننا نوضعوهم داخل المنزل إن أمكن، مع تدفئة المنزل بمكان جيد التهوية ولكن ليس بارد، مع إضافة بعض المواد المتجمدة مثل الأعشاب الجافة أو النشارة الخشب بأسفل المنزل لمساعدة الطيور على التدفئة. هذه بعض الأمور اللي غير حاولت أنني نبدأ بها هذا الفيديو يعني باش تساعدنا، ولكن ندخل في صلب الموضوع اللي هو الملتي فيتامين. بالنسبة للملتي فيتامينات، هناك العديد والعديد من الملتي فيتامينات، ولكن أنا اليوم بغيت نتكلم على واحد الملتي فيتامين اللي استعملته أنا شخصيا يعني مدة 2 والحمد لله كانت نتائج يعني رائعة وجيدة. وأيضا لابد أننا نذكر بعض الفوائد ديال هذا المنتوج. هو منتوج هو نوريه لكم، فيتا كومبيكس. يعني في هذه الفترة هذه ديال البرد والشتاء فيه نسبة فيتامين سي بكثرة اللي كتساعد على تقوية مناعة الطيور. لكم ما فيها باس أننا نذكر بهذا المنتوج والفوائد ديالو. أولا هو من شركة ألمانية، وهو منتج كومبيكس. هو فيتامين غذائي شامل، يعني كيسد أي نقص كيفتقد الطائر بسبب الجهد أو الإنتاج الغزير، وكذلك مع غيار الريش. وفيه عدة مركبات، وكيرفع الحصانة وتقوية الجهاز المناعي إثر تغيير الجو المفاجئ لاحتوائه كما قلت لكم في الأول على فيتامين سي. وكذلك عند تراجع مستوى الخصوبة وقت الإنتاج، يعني كيساعد الطيور على الإنتاج الغزير. ويساعد أيضا على امتصاص الجسم للكالسيوم. وفيه أيضا فيتامين دي، كما يحتوي على العديد من المركبات، ويعالج مرض الكساح لدى الطيور. وهو أيضا من الفوائد المهمة فيه أنه مهدئ للجسم، ويشعر الطائر بأريحية لعدم التوتر في القفص، والطيور تقبل عليه، وذلك بفضل نكهته الطبيعية. يعني فيه سبحان الله واحد الرائحة أصلا جميلة ورائعة. وبالنسبة للمذاق راه باين غيكون حتى هو رائع. يعني ها هو كتشوفوه، هو راه قريب لملتي فيتامين الإنسانية، يعني الإنسان، وكتستعمل بالنسبة لجميع أنواع الطيور، يعني الكناري، الكالوبسيت، ممكن الببغاء، بيروش، يعني جميع أنواع الطيور. وبالنسبة إن شاء الله الرحمن الرحيم كما قلت لكم الطريقة ديال كيفاش أننا كنقدموه، يعني هو عنده قاعدة، ولكن أنا الطريقة باش كنقدمو في المشربيات. الطريقة إن شاء الله الرحمن الرحيم أنا نحاول نشرحها لكم. كاين جوج طرق، يعني تقدر توضع 1 مليلتر في لتر ديال الماء. كما قلت لكم الإخوان، طريقة هناك طريقتين كما قلت لكم. طريقة أنك توضع في 1 لتر الماء، مثلا دير 1 مليلتر يعني ملعقة صغيرة، أو توضعوا كما قلت لكم في المشربيات. ولكن أنا الطريقة اللي كنتابع الغالبية
غالبا هي أنني كنوضعو في المشربيات بطريقة كالآتي. يعني كنوضعو إن شاء الله الرحمن الرحيم 3 نقاط. نوضعو بعد الماء، نوضعو الماء يعني باش نعرفو قياس ديال الماء ديالنا. الماء دائما كنذكر أنه خاصو يكون على الأقل مغلى أو معدني باش الطيور تستافد أكثر. وكنديرو قبل كما قلت لكم لابد أننا نحركو القارورة جيدا باش يتمزج الفيتامين مع بعضياتو مزيان، وناخدو على الأقل كما قلت لكم 3 نقاط لكل مشربية. يعني بإذن الله ملي كيكونوا الأقفاص كثيرة والمشربيات كثار، من الأحسن أن الإنسان يدير لتر من الماء، يعني باش يوفر عليه شوية الجهد. أنا هذه غير بغيت نوضح لكم طريقة بسيطة اللي في الحقيقة أنها كتفيد بزاف وكتبعد عليكم بزاف ديال الأمور اللي كتخص بالأمراض ديال الطيور. وممكن من الأحسن أو ممكن أنك توضعوا مرة في الأسبوع أو مرتين بالنسبة للأزواج مثلا اللي عندها إجهاد كما قلنا في الأول، أو عندها أمور كتظهر لك بأنها عيانة شوية أو فقدان جهاز المناعة ديالها تا هو عيان شوية. يعني لا بأس أننا نعطيهم شوية ديال لي ملتي فيتامين. كما كنعرفوا أن لي ملتي فيتامين راهم مكملات غذائية للطيور، لأن الطيور في الأقفاص ما كتمتعش بجميع الفيتامينات اللي كتكون مثلا على البرية. يعني الطيور اللي كتكون في البرية عندها أمور الله عز وجل اللي كيعطيهم لها. أما حنا في الأقفاص لابد أننا نتهلاو فيهم ونعطيهم حقهم ونعاونوهم. وإن شاء الله الرحمن الرحيم أتكون هناك سلسلة أخرى إن أعجبكم الفيديو بالطبع نشرح فيها أمور أخرى اللي كتساعد الطيور كالكالسيوم وأمور جاية إن شاء الله الرحمن الرحيم في الطريق. كنتمنى أن هذا الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه، ولا تنسوا الاشتراك إن أعجبكم الفيديو لتتوصلوا بكل جديد.